هذا لاعب كمال الاجسام في عمره 31 سنة ومات. بلا شك ولينا كنسمعوا بزاف بحال هاد الاخبار هادي، surtout بالنسبة للناس ديال ال musculation. بلا شك كتسمعوا بعض المرات باللي واحد الانسان مازال صغير وتبارك الله physiquement كيكون ناضي، mais مات. شنو السبب مورا هادشي هذا؟ كاين بزاف ديال الاسباب، ولكن الخطير فيهم هو استعمال المنشطات باش نكبروا العضلات. ايه، بحال التستوستيرون، بحال هرمون النمو، انسولين، synthol، واللائحه طويله. هاد المنشطات خايبين بزاف للجسم ديالنا وكيتسبوا في السكتات القلبية المفاجئه. وما نساوش بلي حتى les régimes اللي منخفضة السعرات الحرارية عندها اثار جانبيه خايبة على les organes، على الهرمونات ديالنا. المهم الجسم ديالنا كياكل العصا. كونوا اذكياء وبعدوا من داك المبدا ديال الحياة كنعيشوها مرة واحده. The coach and the doctor.